ناشدتها يا غربتي أوهكذا يجري الزمن، زمن تخطفني فلم يترك سوى. سلال ما ربحنا والو من البلاد هذه، ما عطيتينا حتى شيء في البلاد. البلاد قلبتها جحيم، البلاد قلبتها مقبره، وانت وجماعتك الكل، فهمني. وانا هنا في باري، انا من عنابه، فهمتيني، ونعيش هنا وما بقيتش نروح للجزائر. نموتوا هنا، نموتوا هنا. البلاد شوف بهداويه بالصوارد، تروح للسبيطار بالصوارد، كلش بالصوارد، عاد ما يحفوا لها الماء يعضوه. السلام عليكم خويا. سلام، عنده الحق.